تصوير فيديو. بالوقت اللي كانوا فيه اللي بيدافعوا السيادة والحرية والاستقلال بلشوا يحكوا مع الاسرائيليين انه يلا خلصوا على حزب الله وشوفوا شو بدنا نعمل نحن وياكم. كان الجنرال واقف وقته، انتم بسوريا ما كثير بتحبوا تحكوا بالموضوع الطائفي، بس اسمحوا لنا شوي.